يلا يا رجاله اتفضلوا، هو ده الانتريه، يلا شيلوه بالراحه بس عليه ونزلوه تحت. يلا يلا برعايه الله. ايه ده؟ في ايه يا حاج؟ ومين دول؟ ايه اللي بيحصل؟ مفيش يا حاج، انا بعت الانتريه. يا لهوي، بعت العنتري ليه كده بس يا حاج؟ احنا دلوقتي هنقعد على ايه؟ اهدي بس يا حاجه ومالكيش دعوه باي حاجه، وان شاء الله ان شاء الله تنبسطي في الاخر. بالراحه يا ابني بالراحه، لسه ما خدتش فلوس، عايزين نوصله سليم. مالكيش دعوه باي حاجه يا حاجه، وزي ما وعدت هتنبسطي في الاخر. وقومي من على السفره دي عشان يشيلوها، عشان انا بهدايا كمان. يا لهوي كمان.